بيجيلنا أسئلة كتير عن شيب الشعر والشعر الأبيض خاصة في سن صغير. النهاردة هنقول لكم على وصفة سهلة جدا مكوناتها موجودة عندنا، ده غير انها متجربة وفعالة 100%. مكوناتها هي قشر رمان ناشف، حبة من القرنفل أو المسمار، حبة بن، وحبة البركة، البرودكت السحري اللي احنا هادرين حقه جدا، واهم حاجة الكركديه الناشف. تعالوا نشوف خطوات الوصفة هنعملها ازاي. كل اللي هحتاجه في الاول مطحنة، هحط فيها شوية من قشور الرمان، معلقتين صغيرين من البن، اعواد القرنفل او المسمار، وزي ما تحبي من حبة البركة معلقتين او 3 صغيرين. دلوقتي هبدأ اطحن المكونات دي مع بعض. هفضل اتأكد كل شوية ان هما بقوا بودرة تماما عشان الخليط بتاعي في الاخر يبقى متجانس. انا مش عايزة يكون فيه اي حاجة ناشفة زي كده. ودلوقتي جه دور بطل الريسيبي، الكركديه الناشف. هضيفه عليهم وهبدأ اطحنه كده. بعد ما بقى عندي الخليط بتاعي عبارة عن بودرة خالص، هاخده بقى على كزرول على النار وابدأ اغليه لحد ما يدوب وينزل كل الزيوت والمية بتاعته. يلا بينا. هحط بقى البودرة بتاعتي اللي انا عملتها دي في مية على النار واسيبها تغلي زي ما اتفقنا خالص. انا هسيبه خالص لحد ما يغلي، بس انا حابة ازود عليه شوية من الكركديه الناشف وكمان شوية من البن. كده كده انا بعد ما الخليط بتاعي ده هيغلي وهيطلع كل الزيوت بتاعته تنزل في المية وكل فايدته، انا هصفيه وهحطه في كونتينر عشان اقدر استخدمه. دلوقتي انا هسيبه لحد ما يغلي خالص. دلوقتي بعد ما الخليط بتاعي بدأ يغلي، هطفي عليه وهسيبه يبرد شوية، وبعدها هحطه في كونتينر عشان اقدر استخدمه على شعري. عايزة اقول لكم ريحته حلوة جدا، يعني حتى هتتبسطوا وانتوا بتستخدموه. هصفي المحلول بتاعي ده او الخليط بتاعي بعد ما غلي. دلوقتي هسيبه يبرد شوية وبعد كده هحطه في بخاخة، وتعالوا نشوف هنستخدمه ازاي. دلوقتي انا جبت البخاخة بتاعتي، هشيل الغطا بتاعها وهبدأ احط فيها المحلول بتاعي بعد ما برد. دلوقتي المحلول بتاعي بقى جاهز. نتيجته يا جماعة فعالة 100%. لازم تجربوه وتكتبوا لنا رأيكم فيه ايه. اتأكدوا ان انتوا غسلتوا شعركم كويس قوي، وبعد ما نحط الكونديشنر هنستخدمه نرش منه بعد غسلة كل شعر. جربوه وقولوا لنا رأيكم فيه.